السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نحاول نهضروا على واحد النقطة مهمة بالنسبة للدراري اللي كيديروا ال ads ولا كيخدموا ال e-commerce. الناس اللي كيخدموا ال e-commerce ما كيركزوش نهائيا على الجانب القانوني، كيركزوا بزاف على كيفاش يديروا ال ads، كيفاش يجيبوا مبيعات، كيفاش يقلبوا على clients، كيفاش يخدموا la marque ديالهم، ولكن كينساو الجانب القانوني باش يحميو راسهم، حيت ولات المنافسة بزاف في هذا العالم. donc نتوما بدوركم خصكم تحميو راسكم. كيفاش غادي تحمي راسك؟ غادي تحمي راسك اول حاجة بانك خاصك تختار واحد الصيغة قانونية اللي تخدم بها. اختاروا الصيغة القانونية اللي غادي تناسبكم، حتى شي واحد ما غيبزز عليكم. اختاروا شركة ولا اختاروا مقاول ذاتي ولا تعاونية ولا شخص ذاتي اللي غادي ترتاحوا فيها واللي غادي تعجبكم. كاين بزاف ديال الانواع. من بعد غادي تدوزوا للمرحلة الثانية، وهي انكم خصكم تسجلوا la marque ديالكم. كيفاش غادي نسجلوا la marque ديالنا؟ التسجيل كيدار في واحد المنصة ديال l'OMPIC، هي النيت اللي كنطلبوا فيها السمية ديال الشركه. donc هذيك المنصة كدير التسجيل ديال la marque ديالك باش حتى شي واحد ما يجي واحد النهار ويستعمل نفس السمية ولا نفس اللوغو ولا نفس la marque ديالك ويديرها هو في page ديالو ولا في ال site ديالو. الا مشيتي ولقيتي شي واحد اللي كيدير لك copier-coller للخدمة ديالك، من حقك انك تدعيه، ولكن من حقك انك تدعي الا كنتي انت déjà خدام قانونيا. الا ما كنتيش خدام قانونيا، حتى انت ما عندكش علاش غادي تهضر. شكون اللي copié الاخر؟ الله اعلم. وتقدر انت اللي تكون عندك la copie originale ويمشي هو يدير عليك copier-coller ويبدا خدام وينوض يدعيك ويقول لك ولا يتصل بك ويقول لك خصك تحيد هذيك la page ولا غادي ندعيك، حيت انا عندي حقوق الملكية ديال هذيك la marque. donc الله يخليكم حاولوا تفكروا بعيد. نتوما في الاول، c'est vrai، في الاول كيكون الواحد يلاه بادي، مازال ما عندوش حتى راس المال باش غادي يمشي يخسر انه يدير ضرائب ويدير يزيد عليه الضرائب ويزيد عليه التسجيل وهذا. ولكن انا متفقه انكم تبداو خدامين، بداو خدامين حتى تبداو شوية كتدخلوا الفلوس، ولكن مني تبداو تدخلوا الفلوس حاولوا هاد النقط من الاولويات، يكونوا من الاولويات ديالكم. يعني غير تبداو شوية تدخلوا واحد راس المال ونمشي نقاد la situation ديالي. donc حاولوا تفكروا بعيد الا بغيتو تمشيو بعيد، احسن من انكم تبداو خدامين على la marque، دوزو فيها، تضيعوا فيها الفلوس، دير الاشهار دير ال ads، تجمع واحد la page تعمرها، ومن بعد يقول لك خاصك تسدها حيت ما عندكش حقوق الملكيه. اللهم يسر.